مسج جايالي من ماركتنج مانجر على لينكد ان وبيقول لي ان هو عنده فرصة سفر. من سنتين كنت عايز اسافر وكنت بدور على فرصة سفر، وفجأة وانا قاعد في يوم بصراحة بفكر ازاي اسافر، وطبعا كنت بدور على فرص عمل كتير جدا بره مصر، في السعودية وفي الامارات وغيرهم. فجأة وانا قاعد لقيت مسج جايالي من ماركتنج مانجر على لينكد ان وبيقول لي ان هو عنده فرصة سفر. فأنا طبعا كنت قاعد فقلت يعني مش معقول هتيجي بالسهولة دي كلها، أنا بقالي أصلا كام شهر عمال أدور على فرصة واستحالة تكون هي دي الفرصة اللي أنا بدور عليها، لأن إحنا مش متعودين إن حاجة طبعا تجيلنا كده إيه بسهولة، يعني خصوصا لو أنت بتدور عليها بقالك شهور. فالمهم لقيته بيقول لي لو أنت مهتم ابعت لي رقمك ويعني نتكلم وكده. فأنا طبعا يعني حتى ما كنتش عايز أبعت الرقم لأني ما كنتش واثق إن دي ممكن تبقى فرصة حقيقية وفعلا اسافر عن طريقها. بس طبعا هو كان شاف البورتفوليو بتاعي زي ما قال لي، وشاف البروفايل بتاعي على لينكد ان، ولقى ان انا طبعا كنت حاطط يعني اعمال سابقه من اللي انا كنت شغال عليها، ومنظم البروفايل بتاعي بطريقه كويسه جدا. فده لفت انتباهه، ويعني هو كان بيكون فريق في الوقت دوت وحب ياخدني من ضمن التيم بتاعه. طبعا بعد تفكير بعت له الرقم وقلت يعني ابعته واشوف، معرفش اصلا هيكلمني ولا مش هيكلمني. فجأة لقيته بيكلمني بعديها يعني بحوالي ساعة وبيقول لي كل التفاصيل بتاعت الشغل، وإن فعلا شغل يعني في شركة من أكبر الشركات في سلطنة عمان، وهي أصلا مجموعة شركات كمان مش شركة واحدة، وإن احنا نبقى مسؤولين عن مشروع من أكبر المشاريع اللي بتتعمل في سلطنة عمان، وهو مشروع مدينة السلطان هيثم. هو مشروع عقاري، احنا اللي هنبقى مسؤولين عن الماركتينج فيه، وطبعا بقية كمان شركات المجموعة بشكل فرعي، بس باساسي نبقى مسؤولين عن الشركه بتاعه الريل استيت. طبعا يعني الموضوع جه بسرعه جدا، لقيته قال لي لو انت موافق وانت تمام اجهز لك انترفيو مع الاتش ار. وفعلا قلت اجرب، عملت انترفيو مع الاتش ار، والدنيا مشيت بسرعه جدا سبحان الله، والناس حجزت لي الطيران، عملوا لي الاقامه بعد ما انا عملت الورق بتاع السفر، وفجاه سافرت لسلطنه عمان، وسافرت على مرتب كويس مبدئيا طبعا لواحد ما عندوش خبره في الخليج اصلا. وقدرت الحمد لله ان انا في حوالي سنه ونص يعني اكسب حوالي 1.5 مليون جنيه مصري من الشغل اللي جالي في عمان دوت. وهي كانت حاجه كويسه جدا، لان برضو كان المرتب ضعف اللي انا باخده في مصر، او اضعاف اللي انا باخده في مصر كمان يعني اقصد. فالموضوع كان حلو جدا. ادركت ساعتها ان الاهتمام بلينكد ان مش اوبشن، لا ده حاجه اساسيه. وكل يوم كان حتى بعد ما سافرت كان بيجيلي فرص مختلفه من شركات جوه سلطنه عمان، لاني طبعا كنت غيرت اللوكيشن بتاعي من مصر لعمان. فعلى حسب الدوله اللي انت فيها بيبتدي لينكد ان يظهرك للشركات. لينكد ان للي ما يعرفوش هو بلاتفورم مش تواصل اجتماعي زي فيسبوك، ولكنه تواصل مهني عليه كل الناس السي اوز واصحاب الشركات، والناس اللي في التوب ليفلز واعلى الشركات زي جوجل ومايكروسوفت شات جي بي تي، واي شركه نفسك تتعين فيها في الدنيا هي موجوده على لينكد ان. فلينكد ان مهم جدا، ممكن يجيلك فيها وظيفه احلامك بجد لو انت مظبط البروفايل بتاعك ومظبط البورتفوليو بتاعك. انت بتقدر تقدم على شغل على لينكد ان. الاف الوظائف بتنزل كل يوم من التوب ليفل كومبانيز، وانت كمان الفرصه العظيمه اللي متاحه لك ان اي اتش ار يقدر يخش يبعت لك ويقول لك ابعت لي السي في بتاعك، احنا محتاجينك لو فعلا لقى ان انت عامل بروفايل قوي على لينكد ان. لينكد ان بجد كنز، انا مش عارف ازاي ناس لحد دلوقتي ما بتستخدموش، بس انا حبيت اعمل الفيديو دوت لان فعلا فتح لي فرصه حقيقيه، قدرت اسافر من خلالها، وقدرت اعمل فلوس كويسه من خلالها، وقدرت اتعرف على ناس واعمل علاقات من خلالها. وجوه لينكد ان نفسه بعيدا عن تجربه السفر قدرت اعمل علاقات مع ناس كويسه جدا، ناس شغاله في شركات عالميه. والحمد لله على لينكد ان دلوقتي عندي اكتر من 25,000 فولورز، ده عشان انا اكتف على لينكد ان. لينكد ان فرصه عظيمه جدا جدا لاي حد عايز يكبر في الكارير بتاعه، اي حد عايز يوصل للشركات العالميه ان هم يلاقوه، او هو يقدم على الوظائف اللي هم بينزلوها بشكل يومي. لينكد ان عليه اكتر من 1.2 مليار
مستخدم، يعني فرصتك كبيرة جدا جدا ان انت تلاقي شغل بسرعة. الحمد لله حتى من قبل ما اسافر وتجيلي فرصة الشغل على لينكد ان وانا بتجيلي وظايف في مصر من شركات كويسة جدا، ومفيش مرة سبت الشغل بتاعي مثلا او حبيت اغير الشركة غير لما لقيت شغل باسرع وقت ممكن على لينكد ان. عارف ان في منكم كتير عنده بروفايل على لينكد ان وفي ناس تانية ما عندهاش بروفايل على لينكد ان وما يعرفوش عنه اي حاجة، فانا هكون بساعد اي حد محتاج يعرف عن لينكد ان ازاي يكون او ازاي يعمل بروفايل قوي على لينكد ان، هكون بساعده. هعلمك ازاي تفتح حساب على لينكد ان لو انت ما عندكش، ازاي تظبط البروفايل بتاعك، ازاي تظبط بورتفوليو بتاعك، ازاي تخلي عندك بروفايل فعلا شكله ايمج كويسه للشركات. ولو انت شخص طبعا عندك لينكد ان هيكون مهم جدا ليك الفيديو ان انت تعرف ازاي تظبط البروفايل بتاعك باحسن ما يمكن. طبعا ان شاء الله هعمل لكم الفيديو ده في اسرع وقت، وبجد لو انتوا عايزين الفيديو سيبوا لي كومنت وقولوا لي ان انتوا عايزين الفيديو دوت وانا هعمله. ده هيحمسني طبعا ان انا اعمله باسرع وقت. فلينكد ان ممكن يبقى محطه جامده جدا في الكارير بتاعك، ممكن يوصلك لاعلى الشركات، ممكن يخليك تقبض يعني مرتبات كويسه جدا لو انت فعلا حد شاطر في مجالك وشاطر في اللي انت بتعمله. اهم حاجه ان انت تظهر نفسك على لينكد ان، تكون اكتف بشكل كبير، تكون بتنزل بوستات بشكل مستمر عن المجال بتاعك. لو انت مثلا جرافيك ديزاينر او فيديو اديتور او حد في الماركتنج كارير زي، تقدر تنزل بوستس مثلا عن المجال بتاعك وتفيد بيها غيرك ويكون ليك حضور. ولو انت حتى مش هتكون اكتف قوي وبتنزل بوستات، مع ان دي حاجه انا انصحك بيها، هتستفاد استفاده غير طبيعيه من لينكد ان. انا على لينكد ان بصراحه كل يوم بستفاد من حيتان المجال، وبشوف البوستات بتاعتهم، بشوف الابديتس اللي بتنزل اول باول سواء عن تشات جي بي تي او عن جيميناي او عن ميد جيرني او اي تول ذكاء اصطناعي او اي ابديت بينزل عن الميديا باينج او كارير الماركتنج. دايما بكون اول واحد يعرفه على لينكد ان عشان خاطر انا اكتف جدا على المنصه دي، والمنصه دي بجد بتفتح فرص كبيره جدا جدا، لانك على لينكد ان انت بتبني كونكشنز، يعني من الاخر بتبني علاقات، مش زي موضوع السوشيال ميديا ان انت بتضيف فريند تدردش معاه وخلاص. لا مفيش راندوم بيبول على لينكد ان، لا انت كل الناس الموجوده هيكونوا ناس من الكارير بتاعك، تمام، او مش من الكارير بتاعك حتى. بس طبعا انت لما بتحط ان انت مثلا شغال في البرمجه او شغال في الجرافيك ديزاين، بتلاقي لينكد ان بيريكومند الناس اللي شغاله في نفس وظيفتك عشان خاطر تقدروا تضيفوا بعض ككونكشنز وتعملوا فولو لبعض وتستفادوا من خبرات بعض. فالموضوع عظيم جدا. لينكد ان ناس كتير غفلانه عنه، ولكن هو منصه بتتيح فرص كتيره جدا، وانا باذن الله هعمل الفيديو ده في اقرب وقت لو شفت فعلا كومنتاتكم ان انتوا عايزين الفيديو ده في اسرع وقت. وتعالوا اخدكم كده في جوله صغيره جوه لينكد ان عندي عشان تشوفوا انا منظم البروفايل ازاي كاتب الديسكريبشن، ازاي حاطط صوره كويسه، ازاي حاطط كفر كويس بنفس لون الصوره عشان يبقى براندنج كويس ليا، ازاي حاطط كل الشركات اللي اشتغلت فيها عشان الناس تعرف خبرتي، ازاي حاطط السكيلز بتاعتي. كل حاجه هتشوفوها دلوقتي على البروفايل محتاجين تطبقوها عندكم، وان شاء الله هنعمل فيديو قريب عشان تشوفوا كل حاجه بشكل عملي. يلا بينا. طيب يا شباب، زي ما انتم شايفين كده ده اللينكد ان بروفايل بتاعي. الصوره زي ما انتم شايفين صوره واضحه، الكفر بيبين انا بعمل ايه بالظبط، ان انا ديجيتال ماركتنج اكسبرت. اللون الكفر بيتماشى مع لون الصوره. كاتب طبعا تايتل كويس، تمام، بيبين انا بعمل ايه بالظبط. طبعا كاتب كمان هنا الديسكريبشن او انا بعمل ايه بشكل عميق، تمام، وايه خبرتي بالظبط. حاطط التوب سكيلز، حاطط هنا السيرفيسز اللي انا بقدمها او الخدمات اللي انا بقدمها، وهي طبعا في الميديا باينج والديجيتال ماركتنج بشكل عام. وزي ما انتم شايفين كده حاطط البوستات اللي جه عليها اكتر ريتش واكتر انجيجمنت بالشكل دوت. وطبعا وزي ما انتم شايفين كده حاطط الاكسبيرينس، خبرتي. طبعا انا توب ريتد الحمد لله على اب وورك، عامل اكتر من $13,000 في 6 شهور، والحمد لله واحد من اسرع الفريلانسرز العرب اللي حققوا الرقم دوت على منصه اب وورك. حاطط كل بقى الخبره بتاعتي بمختلف الشركات، منها الشركه اللي اشتغلت فيها في عمان زي ما قلت لكم. كل حاجه حاططها.
زي ما انتم شايفين كده لو دوست على more experience هيجيب لي بقية الشغلانات. زي ما انتم شايفين كده لما دوست على more experience جاب لي بقية الشغلانات بالشكل دوت. كل شغلانة كمان لو تلاحظوا حاطط انا كنت بعمل فيها ايه بالظبط، ايه وظيفتي في كل شغلانة، وايه المهام اللي كنت بعملها. ده مهم جدا جدا، ودي حاجة professional بالنسبة للشركات عشان يفهموا your role او وظيفتك في كل شركة كنت بتعمل ايه. ولو في شركة ترقيت فيها من بوزيشن لبوزيشن تاني بتبقى حاطه بالشكل دوت. كل حاجة لازم تبقى واضحة. تعالوا نرجع تاني نشوف بقية البروفايل. تمام، هنا زي ما انتم شايفين في السكشن بتاع الإديوكيشن بتحطوا الجامعة بتاعتكم اللي اتخرجتوا منها، بتحطوا الشهادات اللي خدتوها. يعني مثلا خدت شهادات من جوجل في الاي اي، خدت شهادات في الديجيتال ماركتنج، كل ده بتحطه طبعا مع الكريدنشال اي دي عشان يتأكدوا ان هي حقيقية. ولو حد داس على شو كريدنشال طبعا هتبان هنا الشهادة وهياخدوا للصفحة بتاعتها. حاطط السكيلز زي ما انتم شايفين كده اكتر من 58 مهارة. حاطط اللغات اللي انا بتكلمها. وزي ما انتم شايفين كده عندي الحمد لله اكتر من 25 الف فولورز على لينكد ان. فبجد لينكد ان كنز يا جماعة، لازم تهتموا بيه وتخلوه اهم من فيسبوك واهم من السوشيال ميديا في حياتكم. حتى زي ما انتم شايفين كده الكونتاكت انفو اي حد هيدوس عليها هيقدر ان هو يجيله معلوماتك سواء الايميل بتاعك او رقم التليفون، ويقدر يتواصل معاك بكل سهولة. فبصراحة لينكد ان هو من اهم البلاتفورمز في حياتي، واللي انا وفعلا ما بندمش لما بقضي وقتي عليه، لاني عمري ما شفت ان وقتي عليه مثلا تضييع وقت او اي حاجة. بالعكس وقتي عليه دايما valuable وبستفاد من الناس وبفيد الناس. فانصحك بلينكد ان بشدة، وهسيب لك بروفايل لينكد ان في الديسكريبشن، تقدر تفولو مي على لينكد ان، تعمل لي متابعة. طبعا ما تنساش تعمل لي سبسكريبشن، تشترك في القناة وتفعل الجرس، وتستنى فيديوهات كتيرة جاية عن لينكد ان، ازاي تعمل بروفايل متميز، وازاي تعمل فلوس عن طريق الفريلانسنج وعن طريق طرق مختلفة زي الباسيف انكم. وان شاء الله هنزل لكم كورسات في الميديا باينج والاي كوميرس كمان عشان خاطر انتوا كمان تقدروا تبدأوا الكارير بتاعكم. سلام.